ما هو مديها فلوس ازاي؟ هات كده حبيبتي. كيلو ب 70 جنيه. بس كده انت عايز ايه؟ بس خليك لنا بس. لا انا عايز وراك وجناح. ماشي يا باشا اللي انت عاوزه. يا عم انا جاي انفعك يعني ما تقلقش. بس معلش يعني انت كده خسران في الموضوع برضه. يا عم عادي يا عم، في ايه واحد بس عادي. انا قلت له ان انا هديله ناخد فلوس. صغيره انا عادي. اختي هو بيحصل. لا انا مش مرتاح للموضوع. البت دي نصابه. يا عم انت يا بنت الحاجه دي. يا جدع انت فيها يا جدع انت مش دافع حرام عليك يا عم. لا ما هو انا مش هسكت. اسكت ليه يا عم؟ انت مالك؟ يا عم انا مش هسكت. يابا انت مش جاي تشتري. انا مش همشيها بالحاجه دي انت مش نصابه. سؤال، انت مش جاي تشتري يا عم دي نصابه. سؤال، انت مش جاي تشتري. اه. ما عيب ما تشتري فلوس يا عم. مديها يا عم، مش عايز فلوس يا عم. انت مش هتشتري منك فلوس. يعني انت خسران كده عادي. يا عم انا عايز اخسر يا عم، مش هتشتري منك كده. طب انا عايز يا باشا من غير فلوس معلش. يابا خد عشان اللي انت انا الفلوس عاوزه. وقعت مني. عم بنت عيله صغيره داخله تقول له معيش فلوس يابا، ومش عارف يابا انا ايه عايز اسالك سؤال. وبتضحك انا عايز اسالك سؤال. وبتعمل هي مش واقفه